بغيت نعطيه 3 المليون باش يتزوج بيا، ولكن خايفة بزاف. السلام عليكم، انا حسنه، العمر ديالي 25 سنة، مخطوبه هذه تقريبا عامين. خطيبي مازال معطل بزاف، ما عندوش الامكانيات باش نديرو العرس ونتزوجوا، وانا الصراحة عييت من هذا الصبر، مع حتى والديا كيقولوا لي هذا تعطل علينا بزاف، ما كناش متفقين هكا، الا ما قدرش على المسؤولية صافي نفسخوا الخطوبة وكل واحد يمشي في طريق. ولكن انا متعلقه به وباغي نكمل حياتي معاه، عندي شي بركة مخبعاها اللي هي 3 ديال المليون، وليت كنفكر نعطيها ليه باش يجيب لي الخاتم ونديروا العرس ونشريو الحوايج، ولكن خايفة والديا يسيقوا الخبار او هو ياخذ الفلوس ويتقلب عليا. تلفت، ما بقيت عرفت شنو ندير. الصراحة بغيت اني ندير هاد الخطوة هادي، يعني وليت نفكر فيها جديا، يعني دائما ملي كنبغي نحط راسي هكا على المخدة باش نعس بالليل كنقول عندي انا هاد الفلوس وحنا معطلين بزاف، علاش ما نعطيهملوش ونبداو يعني انا وياه. ولكن خايفة كي قلت لكم يتقلب عليا، او خايفة والديا يسيقوا الخبار، او خايفة ندم، يعني خايفة ندم بعد. شنو ندير؟ فيدوني جزاكم الله خيرا.